بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد أشرف المرسلين. مرحبا بكم على قناتكم قناة أويس للتعليم مع حل الصفحة 37 من كتاب اللغة الفرنسية لسنة 5 ابتدائي. نبدأ بسم الله. Comment te déplaces-tu? كيف تتنقل؟ Regarde les moyens de transport pour répondre aux questions. انظر لوسائل النقل ثم أجب على الأسئلة. Comment circules-tu en ville? كيف تتنقل في المدينة؟ Et tes camarades وزملائك؟ أولا نجيب على هذا السؤال مع بعض. بالفرنسية عندما أقول حافلة أقول le bus. أما إذا قلت أتنقل بالحافلة أقول je circule en bus. أيضا إذا قلت القدم أقول le pied. أما إذا قلت أتنقل سيرا على الأقدام أقول je circule à pied. السيارة la voiture. أتنقل بالسيارة je circule en voiture. الدراجة الهوائية le vélo. أتنقل بالدراجة الهوائية je circule à vélo. سيارة الأجرة le taxi. je circule en taxi. أتنقل بسيارة الأجرة. الترامواي le tramway. je circule en tramway. أتنقل بالترامواي. le métro المترو. أما إذا قلت أتنقل بالمترو أقول je circule en métro. Deuxième question. Quel moyen de transport préfères-tu? أي وسيلة نقل تفضلها أنت؟ في هذا السؤال اخترت لكم أكثر من إجابة. مثلا Je préfère la voiture. أفضل السيارة parce qu'elle est confortable. لأنها مريحة. Je préfère le bus. أفضل الحافلة parce qu'il est le moins cher par rapport aux autres moyens. لأنه الأرخص بالنسبة لوسائل النقل الأخرى. Je préfère le vélo. أفضل الدراجة parce qu'il est le moyen le plus facile à conduire. لأنها وسيلة النقل الأسهل قيادة. Je préfère le métro. أفضل المترو parce qu'il est le moyen le plus rapide. لأنها الوسيلة الأسرع. L'activité numéro 2. Écris le nom qui correspond à chaque image. اكتب الاسم الذي يناسب كل صورة. لدينا الصورة الأولى إشارة المرور التي فيها الأضواء الثلاثة. الصورة الثانية ممر للراجلين. والصورة الثالثة عبارة عن جسر يمر عليه المشاة لكي يقطعوا الطريق. passerelle pour piétons. passerelle pour piétons هو جسر ليمر عليه المشاة ليقطعوا الطريق. إذن هو الصورة الثالثة. feu tricolore. الأضواء ثلاثية الألوان. هنا يقصد الإشارة التي فيها الأضواء. الصورة الأولى passage pour piétons. ممر للراجلين أو ممر للمشاة. بالطبع الصورة الثانية Ta ou ton camarade pose la question. زميلك أو زميلتك طرح سؤال. Tu choisis la bonne réponse. أنت تختار الإجابة الصحيحة. Tu es à pied. أنت تسير على الأقدام. Quand traverses-tu la rue? متى تقطع الطريق؟ A. Quand le bonhomme est rouge. عندما يكون الرجل لونه أحمر. B. Quand le bonhomme
est vert عندما يكون الرجل لونه أخضر. C'est quand je veux عندما أريد. عندما يكون الرجل لونه أحمر نحن نعلم دائما أن اللون الأحمر يرمز للخطر، لذلك لا يمكن أن أقطع الطريق عندما يكون الرجل لونه أحمر. إذن الإجابة خطأ. أيضا لا يمكنني أن أقطع الطريق متى شئت لأن ذلك خطير جدا. إذن الإجابة الثالثة أيضا ليست صحيحة. أما إذا كان الرجل الذي في إشارة المرور لونه أخضر فهنا يمكنني المرور لأن اللون الأخضر دائما يرمز إلى السلام. Je choisis la réponse B. Quand le bonhomme est vert عندما يكون الرجل أخضرا في إشارة المرور. Tu es à vélo. أنت بالدراجة. Que dois-tu mettre sur la tête؟ ما الذي يجب أن ترتديه على الرأس؟ A. Je ne mets rien. لا أضع شيئا. B. Je mets un casque. أنا أضع خوذة. رأيكم ما هي الإجابة الصحيحة؟ بالطبع عندما نقود الدراجة يجب أن نرتدي خوذة على الرأس. إذن الإجابة الصحيحة هي B. Je mets un casque. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس وزر الإعجاب لكي يصلكم كل جديد. آراؤكم تهمنا لذلك ننتظر تعليقاتكم. إلى اللقاء مع فيديوهات أخرى إن شاء الله.